غازي القلب ما سلمنا. بويا لما انجزينا على دارهم، لما انجزينا اصعب شيء من تجي للدار وتشوف الدار خالية، الدار موحشة، راحوا اهلها الدار يا ابويا، ايش تنفع الدار؟ عاد انا شو تقول فاطمة؟ تقول ابويا شفنا الدار ظلمة ظلمة وذكرناكم يا ابويا. ابويا شفنا الدار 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 ابويا ظلمة وذكرناكم، وذكرنا قعدة الحلوة وياكم. شلون قعدة، شلون قعدة والله. بويا بويا حسين، بويا وذكرنا قعدة الحلوة وياكم. بويا أويل على الزمان الما حواكم يا بويا، شسوي للزمان؟ بويا ويلي على الزمان الما حواكم. بعد يا فاطمة شوف اسمع الألم، تقول فيات فيات بويا لوبو فيات فيات، بويا لوبو فيات فيات فيات، وما حد يسد مشانه لو مات. يا ولي سد مشانه بعد بويا ما حد يسد مشانه لو مات لو مات. شلون مولاتي؟ تقول له لوبو فيات فيات، لوبو فيات فيات، بويا ثارين ابو فيات فيات، وما حد يسد مشانه لو مات. اي والله لو مات. تعودنا يا ابويا نشوف ضحكاتك، ابويا ضحكاتك ضحكاتك، بويا بويا يا ابو قلب الحنين وحلوة كلماتك. محنة محنة محنة، بويا يا ابو قلب الحنين، يا ابو قلب الحنين وحلوة كلماتك كلماتك، بويا بويا ما درينا ما درينا شوية ساعاتك، بويا ما درينا شوية ساعاتك، بويا خذاك الموت، بويا خذاك الموت عنا وعجل وفاته. يدخل زين العابدين يشوف سكينة تبكي، يشوف فاطمة العليلة تبكي، يقول ابويا فرقاهم شلون، فرقاهم شلون، الولد ويا الابو فرقاهم شلون، بويا الولد الولد. الولد ويا الابو فرقاهم شلون. بويا ما تنحمل دوم، ما تنحمل دوم، فرق الابو ما تنحمل دوم. اكو صورة جسدها سكينة بنات الحسين. بويا شحلاته، بويا شحلاته من يصير الليل، الليل الليل من يصير شلون. بويا شحلاته من يصير الليل وانت بوسطة عيالك. بويا شحلاته شحلاته شحلاته، بويا من يصير الليل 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 وانت بوسطة عيالك وبناتك يا بعد روحي مأمنة ونايمة بجالك. واويلا بناتك يا بعد روحي. حسين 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 سيدي أنت أبونا الحسين. نقل أبويا أبويا محلى الأبو ما بين الأولاد. بويا محلى الأبو ما بين الأولاد الأولاد، ومحلى الأبو لو مرت أعياد. إيه إذا يجي هذا العيد بعد المن تقول له عيدك مبارك؟ بعد راحت عيدك مبارك ابويا. نقول له ابويا محلى الابو ما بين الاولاد الاولاد، ومحلى الابو لو مرت اعياد. انا ما ادري زماني مني يشراد، اخذ شمعة البيت ونور الفؤاد يا ابويا. بويا اخذ شمعة البيت ونور الفؤاد. وبعدين زينب وبنات محمد داخل البيت والباب يندق. زينب قالت ما اريد معزية، احنا ما نستقبل معزيات هسه، يوم ثالث يلا نستقبل معزيات. الجارية أي وحدة تجي تقولها زينب ما تستقبل معزيات. اجت وحدة دقت الباب، طرقت الباب، من على الباب؟ قالت لها معزية. قالت لها سيدتي لا تستقبل معزيات. قالت قلي لها قلي لها ام عباس على الباب. بويا على الباب على الباب جت تبكي يا ويل الفقد الاولاد. زينب سمعت ام عباس على الباب، صاحت فكن الباب، قوما يا الفواطم فكن الباب. دخلت ام البنين صاحت وولداه وحسيناه. قامت زينب صاحت واخاه وعباس. قالت لها زينب انا عندي حشايه ويا امامي زين العابدين وارجع لك هسه، خلنا نسلم على امامي. اجت ام البنين تبكي، شافها زين العابدين، تدري ايش قالها؟ قالها لا تبكين لا تبكين يمي يم الاولاد. ليش؟ دفناهم بدينا وصاروا بعاد يا ابوي. ام البنين دفناهم بدينا، احبابنا دفناهم بدينا، ابوي دفنته بيدي وهلت التراب عليه. يابا دفناهم بدينا وصاروا بعاد، دفناهم بدينا وصاروا بعاد. الله اكبر سيدي زين العابدين. يقول الله يعين قلبه، الله يعين قلبه اللي يمشي بجنازة. رايحين بجنازة وشايفين اللوعة يولا. الله يعين قلبه اللي يمشي بجنازة. ايش يظل ببنادم من يشيع عزازه يا ابوي؟ ويش يظل ببنادم من يدفن عزازه، من يدفن عزازه يا ابوي؟ راحت بعد قعدات الحنان، راحت بعد قعدات الحنان، راحت بعد قعدات الحنان، والمن بعد نفرش الديوان. بويا راحت بعد قعدات الحنان، والمن بعد نفرش الديوان يا ابوي. أنا عندي ختام المجلس بهاي التعليقة، بس أريد قلوبكم وياي. أنا أسألكم سؤال. أقول حسن المرحوم رحمة الله على روحه، أبو محمد، شيحتوه لو ما شيحتوه؟ شيحتوه، سويتوا له تشييع غير، جزاكم الله خير. كفنتوه همه، سويتوا له قبر زين يعني، جزاكم الله خير. يعني ما ظل على التراب، يعني ما ظل واقع، شلتوه غير. عمي اللي عنده أولاد ما يبقى على الأرض واقع، اللي عنده أولاد يشيلوه، بس اللي ما عنده أولاد بقى 3 أيام على أرض كربلاء. أيوا حسينا، أيوا غريبة، أيوا مظلومة. وزينب تقول نايم أخي شلون نومه، بويا وحري الشمس غير رسومه. يا بعريان عمي أبوكم كفنتوه غير، بس الحسين بلا كفن. أيوا حسينا، بويا عريان عريان ومسلب هدومه. الله وياك بويا، الله وياك، الله وياك يلبيك ريحة كلهن يا أبوي. الله وياك بويا، الله وياك، الله وياك يا ابو قلب الجان يتقاطر محنة يا ابوي. ألا لا تزان الدار إلا بأهلها، على الدار من بعد الحسين. الحسين.